السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نصور لكم عند هاد الحانوت جاي en face القبة عفوا، يبيع vraiment صوالح شابين. حاجة اللي عجبتني عنده صوالح بزاف، عنده bon prix وتلقوا عنده صوالح تاع بكري وتلقوا عنده صوالح تاع ديكور، كلشي كيما راكم تشوفوا. كيما هاد les assiettes normalement داير 4 ولا 5 ب50,000. هادو تاني باش تنقوا les cocottes تاعكم. les moules كيما هكا تاع les biscuits و les gâteaux. سكريات. كيسان كيما هكا تاع les jus والماء تاع لاتاي. عندها تاني كيما هكا تاع القهوة. شوفوا هاد الكاس شحال شباب يهبل. كاين تاني كيما هكا جايين طوال. وهذه السوبيره عجبتني بزاف، ثقيلة ثقيلة ثقيلة، شابه بزاف. ديروا فيها حاجة زعما خفيفة comme هكا برقوق ولا حاجة. رمضان راه جاي. كيسان تاع راه عندها الشابين. وعندها هادو تاع les épices كاع les modèles. عندها تاني هادو باري تاع القهوة، تاع البريد تاع لاتاي تاع بكري. والله نفرح انا كي نشوف حاجة قديمة، عجبوني صوالح تاع بكري. عندها هادو تاني اللي نحطو فوق ال potager، les thermos، les verrines، كاع les modèles. عندها تاني هاد les plateaux تاع الكاطو. عندها تاني هادو تاع لاتاي. هذا عجبني بزاف، عجبني عجبني عجبني، يهبل فيه الصغير والكبير، هبلت عليه هذا. كاين كيما هكا تاع الكاطو. هادو تاني تاع السرابيت. عندها les thermos عجبوني هادو les thermos في ال blanc، هادو ال design تاعهم شباب بزاف. كاين تاني كيما هكا les verrines، عندها كاع الموديل، اي موديل تحوسوا عليه تلقوه عندها. كاين تاني هادي تاع يعصروا بها الفواكه الليم وكاع. كاين تاني هادي verrine، شوفوا شحال شباب. عندها سكريات اللي راهم tendance هادو كاع les modèles. وعندها les hachoirs تاع les épices، bras mixeur، كلشي كلشي جايب كاع les marques وكاع les modèles. عندها même هادو تاني تاع les épices. عندها مغارف كيما هكا تاع inox. Les fourchettes تاني من la bonne qualité. عندها كاسرونات كيما هادو تاني متقال. كاين تاني هكا تاع البطاطا تاع الزروديه وكاع كاع les modèles. Les fouets تاني. عجبوني هادو، هبلت عليهم، surtout الالوان كيما هكا. هادو مش عارف، قالت لي 20,000 البنت اللي عندها، قالت لي 20,000. كاين ال rouge ال blanc noir، ال prix تاعهم ماشي غالي بزاف. كاين تاني كيما هكا. عنده كل شيء. اي حاجة تستحقوها تلقوها، واكدوا لي على الاسعار. شفتوا هذوك ما حنا نقولوا القصايع تاع بكري. Alors كل حانوت جاي ها القبة عنده راهم يديروا les travaux، تدخلوا منا هدا restaurant. ها هما ثاني هاد les plateaux ثاني تاع بكري مع les thermos تاع كل يوم، كاسرونات تاع كل يوم. عنده les chopes، عنده les torchons، ساسيك تاع القش. المقالي تاني هنايا راه حاط من الغاليين، حاجة vraiment شابه. La qualité، اكدوا لي على la qualité parce que vraiment ثقيلة هادي. Alors ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة، ما تنسوش ديروا لي abonner و j'aime.